الرحمن الرحيم. On souhaite يعني رمضان كريم لكل الجزائريين بصفة خاصة وبصفة عامة لكل يعني المسلمين عبر العالم إن شاء الله. نتمنى لهم رمضان كريم، و surtout هنا في الجزائر نقولوا الحذر، يعني surtout الناس اللي تسوق. بارك الله فيك. حافظوا على الارواح تاع الناس وارواحنا ان شاء الله. هذا هو. مقابله c'est normal كانت صعيبة علينا بعد يعني النتائج اللي ما كانوش ملاح تاع les trois matchs تاع خنشله، les trois derniers matchs، يعني انهزام في رويسات، انهزام في سطيف، يعني 2-0 و4-1 في سطيف، و2-2 مع الشلف، يعني dernier match. C'est vrai، نقول يعني ما نحبش ندير لهم يعني blocage وكذا منا، نقول حاجة يعني التركيز، c'est la concentration. يعني درت يعني يومين يعني مع الفريق، كانوا هنا في Alger، درت معاهم يومين تاع تدريب، ما راحش تمد لهم كلش. نشكر الطاقم اللي كان معاهم في خنشله، يعني اللي كان حاضر في التدريبات et tout منا toute la semaine. Après انا جيت حكمت يعني الفريق صافي الخميس والجمعه، نجمنا يعني نمدوا كلمات، يعني les mots clés اللي لحقوا اللاعبين et tout منها. يعني في الشوط الاول شفنا باللي يعني بعد تصدي ضربه جزاء تاع مرسلي، يعني خلانا في المقابله، يعني ما دخلناش يعني الشوط الاول منهزمين، دخلنا 0-0. الشوط الثاني يعني عدلنا quelques trucs، يعني tactiquement عدلنا وين قلنا لازم نروحوا بسرعة للامام. كما كان الحال، يعني مشينا للامام بعد les contres et tout، ماركينا يعني الهدف الاول، زدنا ماركينا الهدف الثاني. ما نقولش يعني نقول شوية تهاون ولا، ما نحبش نقول هذا الكلام هذا، نقول يعني manque de concentration شوية اللاعبين، يعني وين اونكيسينا الهدف الاول، يعني وين بارادو، قلت بارادو بن عكنون عاودوا راح يعني راح يوليو يعني في النتيجه، حبوا يعاودوا يولوا في النتيجه. مشينا احنا يعني باش سجلنا الهدف الثالث، يعني par contre سجلنا الهدف الثالث، يعني نقول encore une fois ال corner الاخر نانكيسي يعني ال deuxième but. معليش، ما يخفالكش اليوم يعني في رمضان، يعني les premiers jours c'est difficile شويه، وكانت يعني سخانه، كانت يعني سخانه يعني pour les deux équipes sur les synthétiques aussi. ان شاء الله يعني راح ناخذوا هذا الماتش ونشوفوا يعني ما نقولش الحوايج ماشي ملاح، نقول الحوايج le moins bon، يعني اللي ما كانوش ملاح، نسيو نصلحوهم في التدريبات ان شاء الله باش نمشيو ان شاء الله. Coach، كما قلت دوك هذيك يعني احنا في خنشله راح نلعبوا على ساعتين ونص، يعني ما عندناش l'éclairage كيما هنا. كاين des équipes اللي ما عندهمش l'éclairage malheureusement تلعب على 2:30، اللي عندهم l'éclairage يلعب على 10 تاع الليل. اليوم احنا راح نديروا خمس مقابلات يعني في رمضان، شي كثير، mais je sais باللي الرابطة محتمه عليها باش نكملوا يعني ال 23، يعني la FIFA يعني دارت برنامج يعني تكمل يعني كاين la Coupe du monde. ان شاء الله احنا مقابله مقابله باش نكملوا هذا البرنامج هذايا، وان شاء الله نصلحوا النتائج باش نحصلوا في الترتيب تاعنا ان شاء الله. بارك الله فيك.